شف بالي شبة النار في عطفة مسيل، في مكان ما للإرسال بأطرافه ذمر، يوم شبت في دقاق الحطب وخذت قليل، كان عود الطيب في لب عيدان السمر. في طرفها الدلة اللي لها خصر النحيل، من دلال الشايب الهرش ابو دقن انحمر، لا يزال بعادة البدو بأيام الرحيل، يوم كانوا يخلطون المضير مع التمر. يوم غذاها بمقدارها بن وهيل، على لهيب النار طرف لها الشاي بجمر، حولها جلسة نشامة وهذا وقت ليل، والسوالف دوب زانت على ضوء القمر، والقصيد العذب كأنه شراب سلسبيل للكبود اللي ضماها تتطور واستمر. كم قصيدة تنقل الفكر من جيل لجيل، كأنها ما بين جيلين معراج وممر. كم قصيدة رجعتنا على ماض جميل، ذكريات نعتبرها رصيد من العمر. واعتقد بيتين حكمة من الشعر الجزيل، تطرب السامع يلقى بها العاقل ثمر، خير من 50 بيت من الوزن الثقيل، كلها في جيب فكسار ولا في همر.